ايوا انتم كتشوفوا كيف ما شفتوا في العنوان، لبنى سافرات على غفلة، وعرفتني هي عندها ظروف، الله يحسن العوان. ما قديتش انا نعارضها، ما قديتش نوقف ضد هذا السفر هذا، لان كنشوف مصلحتها اولا وصحتها هي الاولى. سافرات جا داكشي على غفلة، ما كناش ناويين عليه، ما كناش دايرين بحسابه. هضرات مع اختها في التليفون، قالت لها واش يمكن لك تجي دابا يعني لهنا للحسيمه. شاورات معايا قالت لي واش نمشي، ما قديت نقول لها ايه، ما قديت نقول لها لا، يعني بقيت حاير الله يحسن العون. ما سخيتش بها وما سخيتش بزينب، وفي نفس الوقت عاوتاني كنشوف مصلحتها ومصلحه صحتها هي الاولى عاود، حيت تما قالوا لها بدي نقابلوك يعني اختها هي المهم توقف معاها، ما ندخلش انا في التفاصيل. اختها قالت لها نوقف معاك ونقابلك ونديروا لك وهذا، يعني غتكوني احسن. انا ما ترددتش، ما كذبتش عليكم، حتى هنا يعني كنت الوالدة مسكينه مقابلها، ويعني راكم شفتوا دارت التحاليل، دارت سكانير، دارت هذا، قالوا لها تما احسن، ما عندي ما نقول، فيها خير.